والكلمة الآن أيها الكرام مع الدكتور رمضان النجدي والأخوة في الله. الله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدره وبعث محمدا الى اهل البدو والحضر فاحل وحرم واباح وحذر لا يغيب عن سمعه وبصره دليل النمل في الليل اذا سرى يسمع انين المضطر ويرى لا يعجب عن عينه مثقال ذره في الارض ولا في السماء اصطفى ادم ثم تاب عليه وهدى وابتعث نوحا فارتدى الفلك وسرى ونجى القليل من الماء فصار حرها سرى ثم ابتلاه بذبح ولده فأنفش بصبره الورى وأصلي وأسلم على رسول الله سيد الناس عربا وعجما المبعوث في أم القرى وصلوات الله وسلامه عليه ما تحركت الأنف والشفاء وعلى أبي بكر الذي أنفق المال وبذل النفس وصاحبه في الدار والغار بلا مراء وعلى عمر الذي أغص كسرى وقيصر بالريق وما ونا وعلى عثمان مجهز جيش العسرة زوج ابنتين ما كان حديثا يفترى حيته الشهادة فقال مرحبا وعلى علي أسد الشرى ما كل سيف شجاعته فضل ولا نبات وعلى جميع الأهل والآل والأتباع والأصحاب ما تعاقب صدق وسماء صلى الإله ومن يحف بعرشه والطيبون على المبارك أحمدا يا رب صل على النبي المصطفى ما كوكب في الجو قابل كوكبا يا رب صل على النبي وآله ما أمت الزوار مسجد يثربا صلوا على من تدخلون بهديه دار السلامة تبلغون المطلبا صلى وسلم بالجلال عليه ما أزكاه في الرسل الكرام وأطيبا ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله دقائق معدودات ولم يكن ينبغي لنا أن نتحدث بين يدي مشايخنا ولكن نشكر الله على رغبة إخواننا أقول لكم هذه الكلمات من قلب ناصح وشفوق عليكم وعلى نفسه قبلكم. إن إخواني يريدون أن نتحدث عن الأخوة في الله وسأتحدث عنها، لكن أريد أن أرسل كلمات من قلبي إلى جميع إخواني. هي عبادة لله سبحانه وتعالى أمر الله سبحانه وتعالى بها فقال وبشر المؤمنين. إننا في مثل هذه اللحظات وفي مثل هذه الظروف في مثل هذه اللحظات الحرجة وفي هذه الحركة الفارقة في تاريخ البشرية إننا نحتاج إلى هذه العبادة العظيمة المباركة التي أمر بها موسى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام في أحلى اللحظات التي مرت بها دعوته. قال الله سبحانه وتعالى وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومهما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. إننا بأمس الحاجة لعبادة تبشير المؤمنين في مثل هذه الأحوال التي نراها جميعا من نصر من الله سبحانه وتعالى ومن تغير الأحوال. فعلا إننا بأمس الحاجة لأن نبشر أنفسنا وأن نبشر إخواننا. إن النصر وعد الله ووعد الله لا يتخلف. نعم وعد الله لا يتخلف ولن تجد لسنة الله تبديلا. إننا نريد أن نبث رسالة بشرى وأمل يعقبها العمل إن شاء الله. نعم إن عبادة التبشير إذا لم يعقبها العمل فهو تواكل على وعد نصر الله. أما وإن عبادة التبشير في القرآن كانت محفوفة بالعمل وستسمع عن ذلك الكثير. وبشر المؤمنين في مثل هذه الظروف التي نعلم جميعا ما يخاف لها فالأمر جد خطير والخطب جلل ونحن نعلم ما يدبر في الأمور ونحن نعلم أن هناك أناس يعيشون بالليل وبالنهار يمكرون
هذه الأمة دينها إيمانها وإسلامها، نعلم ذلك جيدا والله. نبشر أيضا إخواننا المؤمنين. نعم، لنا وقفة أولى في هذه العبادة الكبيرة، وبشر المؤمنين، وهي ما ظنك باثنين الله ثالثهما. كلمات جاءت على لسان رسول الله عليه الصلاة والسلام في لحظات من أحرج اللحظات التي مرت عليه الصلاة والسلام. إن مكة أعلنتها محمدا حيا أو ميتا، وأعلنت جائزتها الكبرى لمن يأتي برسول الله عليه الصلاة والسلام. وتفرق الوفود وتفرق الأشاوس في الجبال في الطرق يبحثون عن رجل واحد يريدون أن يفوزوا جائزة أهل مكة. نعم، يبحثوا عن رسول الله عليه الصلاة والسلام، يقتفون الآثار إلى أن يبلغوا إلى الغار. ويقول أبو بكر الصديق بقلب قد دب فيه جزء من الخوف: يا رسول الله، لو نظر أحد من تحت قدميه لأبصرنا أو لرآنا. فقال عليه الصلاة والسلام وهو في جوف الجبل وهو أشد ثباتا من ذاك الجبل: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ على ما نخاف، على ما نخشى أعداء الله. أليس معنا الله؟ ألسنا جنود الله سبحانه وتعالى؟ ألسنا نحفظ القرآن؟ ألسنا نحفظ سنة رسولنا عليه الصلاة والسلام؟ نعم، من مما يستشعر هذه الكلمات: ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ لا تحزن إن الله معنا، لا تحزن إن الله معنا. كلمات أقولها والله من قلبي: لا تحزن إن الله معنا. يا أمتي ما خاب من بزمان خالق باعتصم، ما كان ربك غافلا وهو العزيز المنتقم. لو شاء دمر من طغى، لو شاء أهلك من ظلم. فرعون أهلكه ولم تعجبه عاد أو إرم. ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ خارج من الفرسان يدرك رسول الأنام عليه الصلاة والسلام سراقة بن مالك رضي الله عنه وأرضاه، هو الوحيد الذي أدرك الرسول عليه الصلاة والسلام، ويضع سكنه في قوسه ويصوبه تجاه المصطفى عليه الصلاة والسلام، وترسخ أقدام فرسه ويعلوه الغبار، وينادي بالرسول صلى الله عليه وسلم ليستغيث به مرة تلو مرة ومرة تلو مرة. وفي آخر مرة قالها عليه الصلاة والسلام وهو وحده في الصحراء ليس معه إلا صاحبه أبا بكر، والدنيا بأسرها تجري خلفه، وأسود الأرض تجمعت عليه، أحزاب الكفر وكل من على وجه الأرض يجتمع بقتاله عليه الصلاة والسلام ويبحث عنه. قالها كلمات عليه الصلاة والسلام: قال كيف بك يا سراقة وأنت تلبس سواري كسرى ونعليه؟ كيف بك يا سراقة وأنت تلبس سواري كسرى ونعليه؟ ويستجيب سراقة رجل عربي لم يعرف في حياته كسرا إلا كسرى بن هرمز، فيستدرك على الرسول عليه الصلاة والسلام ويقول: كسرى بن هرمز، لعل هناك كسرى آخر. أنت من الدنيا تطلبك، أنت من تسير وحدك ومعك صاحبك، أنت من اجتمعت الدنيا عليه. تقول لي كيف بك يا سراقة وأنت تلبس سواري كسرى ونعليه؟ كسرى بن هرمز. قال: نعم، كسرى بن هرمز. إنها عبادة عظيمة لا بد أن نستمسك بها. وبشر المؤمنين. وبعد 30 عام تتقدم جيوش المسلمين بقيادة فارس من فرسان المسلمين، وهو سلمان الفارسي. ويا الله، سلمان الفارسي ذاك الذي خرج مهاجرا من بيته يبحث عن رسول الله عليه الصلاة والسلام، يرتد الآن إلى بيته وإلى ديار يقود جيوش المسلمين ليفتح بلاد الفرس وهو منهم، وكان على ليلة جيشه سراقة بن مالك، ويفتح الله على الصحابة الكرام ويأتون بكنوز تلك الكنوز، ويقف عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه أمام المسلمين ليعطيهم درسا عظيما. وبشر المؤمنين. يقف عمر بن الخطاب فيلبس سراقة بن مالك سواري كسرى ونعليه، ويقول عمر: صدق رسول الله عليه الصلاة والسلام، كيف بك يا سراقة وأنت تلبس سواري كسرى ونعليه؟ نعم،
وبشر المؤمنين الوقت ثالثا صبرا يا أبا جندل سيجعل الله لك ولمثلك مخرجا. أبو جندل أحد الصحابة الأعلام، أحد أبطال الإسلام. في لحظة من اللحظات يأتي رجل تلو رجل يفاوض رسول الله صلى الله عليه وسلم في تلكم الشروط الظالمة التي تعلمونها جميعا. يتفاوضون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لكي لا يدخل المسجد الحرام، لكي لا يحج أو يعتمر هذا العام في حادثة صلح الحديبية. ويأتي عروة بن مسعود ويأتي بعده رجال حتى أتى سفيان بن عمرو يفاوض رسول الله صلى الله عليه وسلم. وتقبل صلى الله عليه وسلم الشروط أن من أتى من مكة يرجعه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن من ذهب من المدينة مسلما إلى الكفار لا يرجعه الكفار. ويتقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الشرط الجائز وأن لا يحج هذا العام، وما هو أن يتكلم مع السفيه حتى يأتي هذا الصحابي الكريم يرسل في أسواره فيكون قيدا بالسلاسل يأتي من أعالي مكة ليلقي نفسه بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين سهيل بن عمرو. أتدرون من هو أبو جندل؟ إنه أبو جندل ابن سهيل بن عمرو. إن أبوه هو الذي يفاوض رسول الله صلى الله عليه وسلم يلقي بنفسه بينه وبين أبيه. فيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد أن يستنقذ هذا الصحابي الكريم من بلاطن الكفر من أيدي الكافرين. فيقول أبوه هذا أول ما أقاضيك عليه، أي هذا أول من تنطبق عليه الشروط. فقال صلى الله عليه وسلم مشفقا على أبي جندل أجبه لي. قال هذا أول ما أقاضيك عليه. قال إن لم نكتب الكتاب بعد. قال هذا أول ما أقاضيك عليه. أبو جندل رجل مسلم قد حبسه أبوه يطلب الإسلام والمسلمين، وهو هذا هو الآن سيرد إلى الكافرين أخرى، سيرد إلى الحبس ثانية. ويا الله عمر بن الخطاب يستفزه الموقف فيقول في الرواية الأخرى فاقتربت من أبي جندل وقلت خذ هذا السيف واضرب عنق أبيك فإنه كلب ولا بيئة لكلب. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ارجع يا أبا جندل سيجعل الله لك ولمثلك مخرجا. ارجع يا أبا جندل سيجعل الله لك ولمثلك مخرجا. وبشر المؤمنين عبادة عظيمة كان يستخدمها رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر بها أصحابه في لحظات الكروب في لحظات المحن. وإنما والله في هذه اللحظات في كرب من القلوب خطوب لا تشابهها خطوب وكرب لا يماثلها القلوب. والله لو تعلمون ما يحيط بنا، والله لو تعلمون ما ينفر أعداء الله بنا أمور تشيب منها الولدان، ولكن الله معنا. لكننا لابد أن نستبشر بالله سبحانه وتعالى ونستبشر بوعد الله ونستبشر بنصر الله. ارجع يا أبا جندل وسيجعل الله لك ولمثلك مخرجا. ومن هو مثله؟ أبو بصير رضي الله عنه وأرضاه. يأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم حاله كحال أبي جندل، وحينما قد أتى دخل مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وإذ به بخلفه رجلين من الكافرين. ماذا تريدون؟ قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم بيننا وبينك عهد وميثاق أي أن ترجع إلينا هذا الصحابي الكريم. فقال صلى الله عليه وسلم يا أبا بصير بيننا وبين القوم عهود ومواثيق. ماذا تريد يا رسول الله؟ ارجع يا أبا بصير. لحظات حرجة تصور أنها تمر بنا الآن. ارجع يا أبا بصير. ويرجع أبو بصير، وهذه رسالة كبرى التي يجب أن نخرج بها. يرجع أبو بصير ويمشي مع هذين الرجلين في الصحراء، يذهب أحدهما ليقضي حاجته ويبقى معه الآخر. يظل أبو بصير يمدح سيفه حتى أخذه وقتله وانطلق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأمامه الرجل الكافر الآخر ورسول الله صلى الله عليه وسلم في مسجده يجد هذا الرجل
أبي بصير خلفه ويحمل سيفه ويقول أبو بصير وفق الله ذمتك يا رسول الله، أي رددتني إلى هؤلاء القوم واستطعت بفضل من الله وبكرم أن أتخلص من أحدهم، وفق الله ذمتك يا رسول الله. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يوافق أبا بصير ثانية. وإلا الله إن بعضا من الإخوة الكرام اليوم مع أقل لحظة من اللحظات، مع أقل ضغطة من الضغطات، يذهب مع أي أمر يتقدم له أخوه به قد لا يفعل شيئا، مع أي محنة تمر بنا، مع أي فرصة تمر به يبتعد بعيدا. من أيها الحبيب أخو أبو بصير رده رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة ولم يحفظ، بل حفر نفسه خندقا وأتى ليقتل الإسلام. بيننا وبين الناس عهود ومواثيق، هل سترجعني ثانية يا رسول الله؟ نعم. وهنا ينتفض أبو بصير ويقول يا رسول الله أعطني 10 رجال وأنا أفتح لك مكة. أي عهود وأي مواثيق؟ تلك التي ترجعنا إلى الكفار مرة ثم مرة من أجل هذه العباد. أعطني 10 رجال وأفتح لك مكة. فقال صلى الله عليه وسلم في إشارة إلى أبي بصير ولنقل مسعر حرب أو مسعر حرب لو أن معه رجال. ويتنفى أبو بصير ويذهب إلى ساحل البحر فيعسكر يذهب بمعسكر له وأصحابه ويأخذ كل صحابي يخرج من مكة ليقطع على الكفار نيرتهم وطعامهم وتجارتهم، فيناشدون رسول الله صلى الله عليه وسلم يناشدك الله والرحم إلا أخذتهم. قال الله أرأيتم شباب الإسلام إن الصحابة الكرام لم يكن يتوقفون عند أي أمر من الأمور. إن كثيرا من الإخوة الكرام اليوم إذ لم تكن له افعل كذا أو لا تفعل كذا لا يعمل. أين حرارة الإسلام؟ أين حرارة الإيمان؟ أين قضيتك أنت؟ أين ذنبك أنت؟ ألا ترى ما نحن فيه؟ ألا ترى تكالب أعداء الله؟ ألا ترى العلمانيين والمنافقين والزنادقة؟ ألا ترى كلاب الأرض من الشرق والغرب ينكرون بنا بالليل والنهار، ينكرون على القرآن، ينكرون على سنة الرسول عليه الصلاة والسلام؟ أين أنت؟ أين همك؟ ماذا قدمت؟ هذا صحابي من الصحابة الكرام فتت أمامه الأبواب ولكن حفر لنفسه خندقا ختم الإسلام والمسلمين خدمة عظيمة أزال هذه الشروط الجائرة، وهو وحده عبد الله ووحده المؤسس لهذا. نعم. وبشر المؤمنين ارجع يا أبا جندل وسيجعل الله لك ولمثلك مخرجا ولقد جعل الله له مخرجا. نعم. إن هذا الباب طويل ولكن فحواه عبارة واحدة وبشر المؤمنين. لكن إن نصر الله ياتي لكن له أسباب. إنها العمل لك أن تتدبر القرآن. قال الله إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. فتأمل والذين آمنوا. نعم. إن الإيمان هو الأمان، إن الإيمان هو الأمان، ولم يثبت في ميدان إلا الإيمان. قال الله ولا تهنوا
السماء ويتضرع ويقول اللهم ان تهلك هذه العصابه فلن تعبد في الارض، اللهم ان تهلك هذه العصابه فلن تعبد في الارض، اللهم ان تهلك هذه العصابه فلن تعبد في الارض. يقول له ابو بكر رضي الله عنه وارضاه يا رسول الله بعد مناشدتك ربك فانه منجز لك ما وعد. يا رسول الله يكفيك بعد مناشدتك ربك انه منجز لك ما وعد. لما يتضرع عليه الصلاه والسلام؟ لما يلح في الدعاء عليه الصلاه والسلام؟ اليس قد وعد بالنصر؟ اليس انه منصور؟ نعم، لنتعلم نحن ان النصر من السماء ياتي بالايمان والاسلام والاحسان والتضرع والتقرب واللجوء. اللهم ان تهلك هذه العصابه فلن تعبد في الارض. يسقط رداءه عليه الصلاه والسلام يرده عليه ابو بكر ثم ينزل يده صلى الله عليه وسلم ويقال هذا مصرع فلان يجزي فلان غدا ان شاء الله، وهذا مصرع فلان يجزي فلان غدا ان شاء الله. فنزل النصر من السماء لما صفت القلوب، لما توحدت القلوب، لما تعاونت القلوب، لما تقربت القلوب. هذا مصرع فلان يجزي فلان غدا ان شاء الله. ويلتفت على ابو بكر يمينا ويقال